تعالوا تعالوا شوفوا على الفطور الصباحي. هي مو شاورما، تفرجوا لي عليها، هي جبنة محمصة. شايفين؟ هذا فطور صباحي سريع سريع وملوكي ملوكي ملوكي يعني. بسم الله. يا سلام، عن جد انه اطيب فطور صباحي ممكن تفاجئي فيه جوزك قبل ما يروح على الدوام، او ممكن تفاجئي فيه اولادك وهن رايحين على المدرسة. فطور صحي وطيب كثير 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 طيب، وشيء جديد تغيير. نصيحة جربوها. يلا يلا مع بعض لنشوف الطريقة. فطور صباحي شيء على دين الكيف. اي جبنه عندكم، اي نوع جبنه. شوف لي الجبنة، هي جبنه بلديه، اي جبنه بيحبوها اولادك. بس فردناها مو بنص السندويشه، على جنب شوي هيك، شايفين؟ مشان شو؟ لما نلفها تطلع كل السندويشه مليانة جبنه. فردنا هالجبنات، خلي جبنتها وفيرة معلش كمان تطلع طيبة أكتر. هلا بدنا ندعمها بشوية جبنة موزاريلا، هي بتعطي حركة حلوة هيك، بتمط شوي، بتعطيها حركة حلوة للسندويشة على كيف كيفكم. هلا برجيكم إياها. قلت لكم أي نوع جبنة عندكم بيزبط، جبنة دهن، جبنة موزاريلا، جبنة عكاوي، جبنة أي نوع جبنة عندكم. هلا بدنا نلفها بهي الطريقة، طوية نكبسها، الطوية الثانية نكبسها، وهي الطوية الثالثة. إذا في جبنة طالعة من الأطراف نحاول ندخلها هيك لجوا مشان تريحنا بالقلي. شايفين؟ هي وحدة ثانية، هي الطوية كبسناها. زبطنا الجبنة اللي على الأطراف. هاي بنعيدها كمان، ها شايفين؟ سويناها. شفتوا ليش حطيناها على طرف نحن؟ هلا بهي الطريقة بتطلع ابدا، لما تقطع الجبنة، تقطع السندويشة، بتطلع الجبنة بكل السندويشة، ما بيطلع جنب فاضي وجنب مليان. هي طوية وهي طوية، وهي الجبنة شايفين الزايدة، ها بس هيك نفوتها شوي لجوا. هلا حطينا عليهم كيس نايلون، جبنا اي صينية موجودة عندنا حطيناها فوقهم، بدنا نكبسهم 5 دقايق. حطوا عليهم اي شيء عندكم، اي تتقيله عندكم حطوها عليهم 5 دقايق، كبسوهم بس. هلا بعد ما كبسناهم بحدود ال5 دقايق، تفرجوا صاروا ماسكين. جبنا صينية دهنا فيها سمنه وبدنا نصفهم فيها. هلا عم نلفهم هيك، النار شغالة تحتهم. حصلي هي لنشوفها. يا سلام، ها مرت. هلا بنقلبهم بس، شايفين؟ واحدة واحدة نقلبهم هيك. هلا ما عاد فينا نحمر بايدنا، نفتلهم بايدنا لانه صارت سخنة. شايفين؟ نستعين بالسكين. طبعا ما بيطولوا، يعني شغلتهم دقيقتين بس على كل وش. شايفين؟ هيك خالصين. شايفين كيف احمروا؟ ما احلاهم، تحمصوا. وهيك سندويشاتنا صاروا جاهزين. هيك صاروا جاهزين، نقطعهم. يعني الخبزة تحمصت وصارت شي على كيف الكيف. شايفين؟ شايفين الحشوة شلون مليانة، كيف ما قطعتها بتلاقيها شو الحشوة من طرف للطرف. هلا هيك أصدقائي وصفتنا بتكون جاهزة، إن شاء الله تكون تعجبكم وتعجب أولادكم. أكلة كتير خفيفة وسريعة وظريفة للموظفين، لطلاب المدارس، للي بده يفطر هيك سريع سريع يروح على دوامه. شوفوا لي محلاها، شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام. شايفين؟ إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا ب like، لا تنسونا بمشاركة مع أحبابكم وأصحابكم، ولا تنسونا من دعاء بظهر الغيب. كان معكم الشيف جواد، السلام عليكم ورحمة الله.